أزول فلاون، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو إن شاء الله غادي يكون واحد رد متواضع على المتواضع، الإنسان اللي أخيرا تواضع معنا وقرر أنه ينزل للشارع ويتكلم مع الناس. المتواضع ديال هذا النهار هذا، باش ما تمشيوش غالطين، المتواضع راه ماشي هو بيل غيتس، ماشي هو ايلون ماسك، ماشي هو دوك الناس اللي طلعوا اللي صنعوا لنا وكالة الفضاء الدولية، ماشي الناس اللي صايبوا الصواريخ الباليستية، وماشي الناس اللي داو اللقاحات، ماشي الناس اللي اخترعوا البنسلين، ماشي الناس اللي اخترعوا هادوك اللي صايبوا الطاقة النووية، ماشي الناس اللي كيديروا لنا l'énergie renouvelable في المغرب، ماشي الناس كيديروا لنا dessalement de l'eau في المغرب. يعني هاد الناس هادوما عادي، ماشي زعما شي، ماشي شي اعلامي كبير، ماشي زعما شي ممثل كبير، شي واحد سميتو ليوناردو دي كابريو، ماشي شي واحد مغربي نيت اللي واصل بحال رشيد اليزامي، ماشي داك الاخت المغربية اللي نسيت سميتها بسبب الاعلام المنبطح ديالنا اللي ولات رئيسه في وكالة الطاقة الذرية الدولية. ماشي هاد الناس كاملين. المتواضع ديال اليوم هو واحد الشخص اللي العمل ديالو هو السعايه، كنقصد شحتاوي. يعني انا فاش سمعت واحد الشخص تواضع مشى بالي مع الناس عظام، الناس كبار، الناس انا كون ما كان مات نيوتن كنت غنقول بلي نيوتن هو اللي قال اجي نتواضع مع الناس، حيت كان فيه التوحد، زعما تواضع وخرج عند الناس يهضر معاهم. اولا كون ما كان مات اينشتاين لا شي واحد كنت غنقول يمكن اينشتاين هو اللي خرج يتواضع. كل ما مات شي واحد من العظماء ديال الامة بحال ابن خلدون، بحال بزاف ديال الناس، كنت غنقول هذا خرج يتواضع. فاش مشيت قلبت ولقيت شيفون مسطي، شيفون مسطي عباد الله، الشيفون المسطي كامل تواضع، تنازل على ديك الانجازات ديالو، انه كيخلط ريحه وكيخرج على الناس، انه كيجيب ريحه ديال الشينوا وكيخلطها وكيديرها بنادم وكديروا الحساسية. الشيفون اللي من ام الزقازيق، الشيفون العظيم، شنو شي سميه ما عرفتش انا، الشيفون القوة القاهرة، شيفون يعني شي حاجة. انا تلفت، انا بقيت كنشوف كيفاش ان الشيفون كيقول هاد الكلمة، الشيفون المسطي، شيفون المسطي كيقول هاد الهضرة. انا كنت كنقول زعما هو اللي يكون اختار ديك ماشي اختار، هو اختار ديك ال langage ديال ال robotique ولا شي حاجة بحال هكا، اولا اختار ديك الموتور ديال المحرك البخاري ولا ال moteur thermodynamique، اولا هو اللي مول ال mécanique fluide ولا المهم كنقول شي حاجة ماشي هي هذيك شي حاجة. واش هو اللي اختار هذيك المذاهب الاقتصاد ديال الميركانتيه، ولا شي مفكر عظيم في الرأسمالية ولا في الاشتراكية ولا شي حاجة، المهم ولا شي انسان من المفكرين العظام في ديك الشيوعية وديك التخابير. كنقول كيتواضع، انسان كيتواضع، كيقول بفمو كيقول انا كنتواضع. كنقول هذا شي ملياردير عنده شي 80 شركة ولا شي تسلا ولا على الاقل مستثمر في شي 30 في شي 60 ولا 70 بيتكوينه. يعني هذا الا قال غادي نتواضع، ولكن الانسان ما عنده علاش يتواضع، لا علم، يعني العلم ما عندوش. ما يجيش انا يقول لي انا مهندس، باش مهندس عمره قال شي كلمة، شي كلمة، شي terme كيتستخدم عند المهندسين، عمره قالها، عمره قال كاع حتى شي terme scientifique. الهضرة ديالو كاملة غير انا انت عبيط ولا ايه، التجارة بين المغرب ومصر. سين لوالديك نقول لك شي كلمة ما تعجبكش، الهضرة كاملة عنده غير كيفاش يحلب الناس، كيفاش في الاول ديال الفيديو كيدير اشهارات لشركات مخريه، واحد الشركة ديال واحد الشركة متخلفة ديال البيسيات الشحتاويلان باغي يروج لها بزز، او كيدخل، او انه كيدخل روائح ديال الشينوا وكيخلطهم وكيخرج على الناس. انا المهم نصيحة للناس اللي كياخذوا الخليط ديال الريحة، عمرك دير هذيك الريحة، قسما بالله تتلقى شي حبه قد وجه الشيفون المسطي، قسما بالله تتلقى شي حبه تما بحال الشيفون. كتقول لك انت عبيط، يلا قسما بالله تيقول لك بحال هكا. هاد القضية ديال هاد التكبر، ماشي التكبر هذا، حيت الا تكبر عليا انا، شوف المغربي هو اللي ما تجيش تتكبر عليه، المغربي ما تحاولش تكبر عليه، ما تحاولش تقول له انا احسن منك ولا شي حاجه، حيت تعيا، فهمتي، غتعلي يدك غادي تلقى داكشي ديال المغربي، حيت المغربي ديما فوق كلشي، فهمتيني. اي حاجة تجي تتكبر عليه فواسا غادي يشرحوك شنو هي البخ، شنو هي البخ. كنتي كتعرف شي فاسي قول له شنو هي البخ، شنو هي ابا نخ نخ، هادي شي حاجة اللي تكبر، يعني شي حاجة اللي، والتكبر زعما على العامة ماشي على الخاوي. يعني الانسان فاش كيكون كيهضر على شي حاجة ديالو، كيهضر على الانجازات ديالو، هذاك ماشي تكبر. التكبر هو انك كتنفخ بحال داك الباط من فوق غير بريش، اما شي حاجة من داخل راه والو. بحال كما كاين هنايا قال لك الراجل المصدي مكبوت نكدي الضعف الجنسي باخل ابو كاش فياغرا. هذا هو الملخص. التصويره لقيتها غير par hasard، كنقلب حتى كنلقاها par hasard. يعني هذا هو الشيفون المصدي. الشيفون المصدي عبارة عن مكبوت حيت ديما كيهضر على المراة، لا دائما المراة المغربية، المراة المغربية كيسبح بها. انا كيجيني الشيفون المسطي شي واحد مسطي، شي واحد جاب شي USB بيولوجيا، نتوما عارفين شنو هي ال USB بيولوجيا، عامرة بالمعلومات فيها غير المراة المغربية، عامرة بديك المعلومات، ودار ال plug ديال ال USB في البلاصة ديال ال USB، طاق installa له ال patch اولا اللي يبقى يعاودها غير المراة المغربية، المراة المغربية، وطلق الهضرة. نكادي هضرنا معاه هو بدا انت عبيط يلا تتكلمي المغربي للمغاربة، انت عبيط يلا انت، اش هاد الهضرة هادي؟ طرجل الا كنت عطرجل هضره بالدارجة. جيت وكيجي ولد الحرام داير واحد ال compte بالسميه ديال المغرب، داير ماشي compte، شي 9 ولا 10 ديال الكونطات دايرهم في القناة ديالو، القناة ديال شحتاوي in Morocco اولا شنو سميتها، اولا الشيفون في المغرب، هذه هي القناة ديالو سميتها. داير شي 9 ديال الكونطات كيسب المصرية. واش الوالديك المغربي يسب المصرية؟ السبان ديال المغرب اللي سمعتيه والله تديرها في سوالك، والله تتعلق. قال لك الضعف الجنسي، حنا قضية معروفة هذه، راه واحد التصويره عند دكار الباط البلدي كانت محطوطة فاش كانت كتصلي، كانوا كيصليو الرجال حدا العيالات، واحد البوستيره كبيرة قد السخط مكتوبة فيها علاج الضعف الجنسي. هذه ما كتكون غادا في الشحتاويلاند كتبان كبيرة. هنا في المغرب مستحيل تلقاها، في المغرب مستحيل تلقاها، يعني مستحيل شي حانوت يحل ويكتب عليها كيبيع داكشي ديال، ماشي زعما انا كنقول داكشي راه منتشر في العالم كامل، ولكن المغاربة الناس كيحشموا ماشي بحالكم نتوما. باخيل، ما باخيل حيت كيعول المرأة تصرف عليه، ابو كاش حيت ابو كاش، الفياغرا حيت الضعف الجنسي. المهم سي الشيفون، واحد النصيحة، واحد شوية ديال النصائح يعني باش تكون انسان تكبر بعدا، تولي عندك قيمة عاد تواضع. يعني هذه نصيحة حتى تكون عندك واحد القيمة مضافة، يعني واحد الانسان ما كيفاش غادي نقول لك، يعني انسان منتج، ماشي كيعني انك دير محل، ماشي كيعني انك دير محل ديال تجيب السلعة وتحطها في محل وتبيع، هذه ماشي انتاجية، اسمح لي، هذه تخربيق. حيت ديك الحوانت دير طبيله، دير قهوة، دير سناك، ديكشي ماشي، ما عنده حتى شي قيمة مضافة في المغرب، ما عنده شي حاجة اللي فيها الانتاج. تجيب ال matière، تجيب المادة الاولية وتعاود تخدمها وتصنع بها شي حاجة. مثلا جيب بلاستيك من هذا، من شي دولة اللي كتصنع البلاستيك ودير بها شي produit هنايا. معناتها اي produit كيما كان شي produit اللي ما يمكنش يتصايب في المغرب، ماشي الطباصل، ماشي الطواجن، ماشي. ونزيدك واحد الحاجة، مادام انك انسان متواضع وتواضع اخويا، ماشي خويا، كنعتذر من الاخوان، تواضع الشحيتيوي، شد petit taxi، ماشي petit taxi، ما عندكش فلوس انت اصلا شحتاوي، عاد شحال مول الطاكسي غيبقى يصدق كيدعي فيك. شد ديك الموطور ديالك، دير فيه المازوت، اولا ما عرفتش انا واش كدير فيه المازوت ولا كدير فيه شي حاجة اخرى. دير فيه المازوت، شحال المازوت مع شي بومبا، وسير المطار وقطع بيه الباب الحباب، الباب الحباب، الباب عرض من كتافك، ودي معاك ديك ام شانطه اللي جابتك. يعني هذا هو التواضع. انا كنعلق على هضرتك انت السي المتواضع. لا حول ولا قوة الا بالله. زعما شي حوايج لا يتقبلها العقل، شي غباء. يعني الانسان ما عنده حتى انجاز في الحياه. انا بقيت كنقول واش هاد، المهم غتجيكم بحال اللي كنعاود الهضره، ولكن صراحة انا فكرت فيها. انا كنقول الناس اللي صايبوا البنسلين، البنسلين واحد الحاجة اللي plus très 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 important pour la vie ديال الناس، شي pour la vie ديال les humains. انسان كون ما كان البنسلين كون راه دابا حنا غير شي مليار ولا مليار ونص، حيت البنسلين كان واحد الحاجة اللي ثورية ومولاها اقسم بالله هي ما قال شي حاجه، ما خرج كيقول شي واحد. السيد اللي صايبنا الاسمده والله ما قال شي حاجه، ما خرجش يتكبر زعما، بالعكس. المهم اخوان، انا غادي نسالي هنايا. كنشكركم الا وصلتوا حتى لهنايا. الى اللقاء.